السلام عليكم ورحمة الله. معاكم أمل حسن، قناة أوبن بوفيه. هنعمل النهاردة مع بعض الكيك الجميل ده، كيك اسفنجي هش جدا وناجح جدا، وكمان بيتحمل معاكي أي حشوات عايزة تستخدميها. فالملاحظات اللي أنا هقولها مهمة قوي علشان الكيك يطلع معاكي ناجح من أول مرة، حتى لو أنت مبتدئة. يلا في البداية، لو أول مرة بتشوفوا القناة اشتركوا وفعلوا الجرس علشان توصلكم كل الوصفات، ويلا بينا نبدأ وصفتنا. مرحلة الإعداد للكيك الإسفنجي مهمة جدا. يعني بعد ما بغسل البيض مهم إن أنا أنشفه علشان مفيش أي قطرات مية تنزل مني في بياض البيض. وكمان مهم إن أنا في مرحلة الفصل أفصل بعد ما أطلعه على طول من التلاجة، هيسهل عليكي جدا فصل البياض عن الصفار. بس بشرط ممنوع إن الصفار ينزل منه أي جزء في البياض. فلو إحنا مبتدئين ممكن إن أنا أفصل في بولة واحدة بواحدة علشان أضمن إن البياض ما يوصلش فيه أي جزء من الصفار. أنا استخدمت 7 من البيض، هسيبهم بقى ياخدوا درجة حرارة المطبخ علشان الكيك برضو لازم علشان يبقى ناجح البيض يبقى بدرجة حرارة المطبخ. وابدأ انخل المكونات الجافة اللي هي عبارة عن كوباية ونص من الدقيق، وربع كوبايه من النشا، ومعلقه ونص من البيكنج باودر، معلقه صغيره ونص من البيكنج باودر، وذره من الملح. النخل مهم جدا في الكيك لانه بيدخل فيه هواء. طبعا الحاجات دي يعني احنا اتعلمناها من 20 سنه في الكليه، فعلشان كده هتلاقوني عايزاكم تطلعوا من الفيديو بمعلومه تنفعك في كل انواع الكيكات اللي انت بتعمليها. ابدا بقى بعد البيض ما خد درجه حراره المطبخ اضرب الصفار مع السكر البودره. السكر برضو انا نخلاه عبارة عن كوباية وربع من السكر البودرة. الكوباية اللي أنا استخدمتها اللي هي الكوباية المعيارية اللي هي 250 ملي. هحط معلقة صغيرة من الفانيليا ومعلقة صغيرة من بشر البرتقال أو بشر الليمون زي ما تحبوا، بس بشر البرتقال جميل جدا ومش بيأثر معاكي في الطعم. يعني مش هتلاقي الكيكة قلبت معاكي كيكة برتقال خالص. الكيك الاسفنجي ده علشان احنا مستخدمين فيه كمية بيض كبيرة، فبيحتاج حاجات كتير علشان الزفارة بتاع البيض. يعني محتاج فانيليا، محتاج بشر برتقان أو بشر ليمون، محتاج خل. كل ده بيضيع معايا الزفارة بتاعة البيض. يعني هبدأ إن أنا أضيف السكر بالتدريج على الصفار. عايزه اقول لكم كمان ان لو جزء من البياض نزل في الصفار مفيش فيه اي مشكله، عادي جدا. لكن البياض هو اللي حساس شويه، بيبوظ من اي حاجه. لو نزل عليه ميه ولا صفار بيبوظه، مش بيخليه يعمل رغوه. هستخدم هنا ربع كوبايه من الميه اللي بدرجة حرارة المطبخ، ما تستخدميهاش ولا ساقعة ولا سخنة، بدرجة حرارة المطبخ. الكيك ده ناجح ما شاء الله، بيتحمل معاكي الحشوات التقيلة. يعني أنا هزينه وهعمله تورتة عيد ميلاد إن شاء الله. عايزاكم تفعلوا الجرس علشان يوصلكم التزيين بتاع التورتة دي. أنا استخدمت كل كمية السكر، حطيت كده على البيض، حطيت عليه اللي هو الصفار، يعني حطيت عليه السكر وحطيت عليه الفانيليا وبشر البرتقال والخل، معلقه صغيره من الخل برضو علشان ريحه الزفاره. ابدا بقى اضرب البياض. مهم ان انا اضرب البياض في النهايه علشان ما يفصلش معايا ويبقى محتفظ بالرغوه بتاعته. وكمان المضرب اللي انت بتستخدميه يكون جاف تماما، ما يكونش فيه اي جزء من الصفار او يكون فيه ميه، لازم يكون ناشف تماما. انا حطيت هنا معلقه صغيره، يا اما تستخدمي عصير الليمون يا اما خل. احسن عصير الليمون لانه بيحافظ على ثبات الرغوه. زي ما احنا شايفين الرغوه بتفضل ثابته معاكي، وبالتالي الناس اللي بتشتكي من ان الكيك بيهبط منها في الفرن استخدمي معلقه صغيره على بياض البيض، ولازم البياض يوصل معاكي للرغوه دي قبل ما تحطيه على الصفار. طبعا انا عملت الكيك الاسفنجي بالدقيق الاسبونج الجاهز، فهسيب لكم ان شاء الله الرابط بتاع الفيديو في صندوق الوصف. انا بس بفضل الكيك ده علشان خالي من المحسنات. طبعا احنا عارفين الاخطار بتاع المحسنات الكيك ومحسنات الخبز، لسه دلوقتي يعني بدأوا يحذروا منها. فانا حابه ان احنا نعمل كيك بدون اي محسنات خالص. المحسنات اللي بتضاف على الكيكات او المخبوزات ان شاء الله كمان في الفتره اللي جايه هعمل لكم مخبوزات هشه جدا بدون اي محسنات خبز، علشان وفي نفس الوقت هشه جدا يعني. وانا نزلت برضو قبل كده مخبوزات بتاع اللانش بوكس ده ببديل طبيعي لمحسن الخبز. نبدأ بقى ان احنا نضيف البياض بالتدريج ونضربه بالمضرب، وبعدين نضيف الدقيق. انا نقلت بس في بولة اكبر
عشان ما شاء الله الرغوه كبيره جدا، فمش حباها ان هي يعني حابه ان انا اعجن براحتي. ابدأي بقى اعملي على شكل نص دايره واطلعي كده بالدقيق عشان يمتزج معاكي كويس. الكيك ده ممتع جدا في عمله، يعني انا ببقى مستمتعه وانا بعمل الكيك الاسفنجي بالطريقه دي. وهنزل لكم اكتر من نوع تاني للكيكات الاسفنجيه حلوه قوي قوي، يعني كلها احسن من بعض الانواع اللي انا بعملها. كده خلاص ظبطنا كميه الدقيق كلها. هبدا بقى هستخدم انا صينيه 24 مقاسها ومرتفعه، اللي هي صينيه التورت اللي هي خاصه بالتورته، يعني بالكيكات اللي احنا هنستخدمها في التورته. هبدا ان انا ابطنها. انا وريتكم طريقه التبطين قبل كده، بس هوريها لكم كده بسرعه. بتتني طبعا كده الورق الزبده، وابدا ان انا ادهنه، اقصه على شكل دايره كده، وابدا ان انا ادهن ورق الزبده مع الصينيه نفسها وابطنها. مهم الصينيه المرتفعه دي ان انت تبطني فيها كمان، تدهني فيها ورق الزبده علشان تبقى سهله عليكي لما تيجي تشيليها من الصينيه. هننزل كل المقدار بتاعنا، بيبقى باين جدا على عجينه الكيك ان هي هتبقى ناجحه معاكي من وانتي بتعجنيها بتبان. ابدا انا اطلع الفقاقيع كده، اخبطها خبطتين عشان اي فقاقيع تنزل، وبدخلها الفرن على الرف الاوسط درجه حراره 180. شايفين ما شاء الله ازاي مرتفعه معايا في الفرن، وهوريلكم كمان ان هي مش هتهبط مني. اختبري السوا بتاعها وسيبيها بقى بعد ما تطفي الفرن ربع ساعه والفرن مفتوح علشان ما تهبطش. شايفين الكيك ازاي محافظ على قوامه ومحافظ على هشاشيته، فيعني بالرغم ان هو مرتفع قوي. لو انت عايزه تستخدمي صينيه اكبر هيبقى الارتفاع بتاع الكيك معاكي اقل، يعني لو انت عايزه تستخدمي الصواني العاديه 28 المقدار ده بيجي حلو قوي، تورتايه حلوه قوي في الصينيه 28. شايفين دي اخدت حوالي ساعه الا ربع على حراره 180 زي ما قلت لكم. مهم ان الفرن يبقى دافي مش سخن، يعني تدخلي الكيك الفرن بتاعك ما يبقاش سخن عشان ما يسلقش الكيك، ويبقى دافي بس ما يبقاش كمان بارد. والرف الاوسط، وتابعيها بعد تلت ساعه. ما تفتحيش الفرن ابدا قبل تلت ساعه على الكيك ده بالتحديد. الكيك ده علشان محطوط في صينيه عاليه فبياخد وقت. لو انت بقى عايزه تحتفظي بالكيك، طبعا ده ممكن يتقدم جنب الشاي والقهوه من غير تزيين، لكن انا هزينها تورته. ممكن تحتفظي بيه في التلاجة لمدة يومين 3. لو عايزة تحتفظي بيه فترة أطول هوريلك برضو طريقة. أنا بقطعه على 4، يعني الارتفاع ده بيتقطع معايا على 4 شرايح، بيبقى حلو قوي. وبعدين بلفه في ورق زبدة. لو انت عايزة تحتفظي بيه فترة طويلة في الفريزر تلفيه في ورق زبدة، وبعد ما تلفيه في الورق الزبدة بستريتش علشان تعزليه عن أي روائح في التلاجة في الفريزر عندك، علشان بيلقط بسرعة أي روائح. وممكن بقى يقعد معاكي أكتر من شهر كمان، تستخدميه وقت ما تحبي. وانا هعمل تورته بيه هتعجبكم جدا، وطريقه تزيينها بسيطه كمان للمبتدئات. ففعلوا الجرس علشان توصلكم. وبشكركم على تعليقاتكم الجميله. اتمنى تجربوا الكيك وتقولوا لي رايكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.